بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى ألم يجدك يتيما ووجدك ضالا فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي ينفض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع
فإذا فانصب وإلى ربك فارغب. صدق محبت یا اپن سلامت ہوں